هنحط عليه شويه ميه اهو. الكاس ده مكانه الاساسي النيش. طب لو انا طلعت الكاس ده يبقى ما اجيبش على البتاع دي ميه خالص. الكاس يتحط كده، هشرب فيه من هنا، شربت هغسله واشطفه شطفه بسيطه. ولو هداري فيه، طب ليه احنا نتعب نفسنا؟ الكاس دوت هو بيبقى جاي زينه في النيش اهو. نبص كده نفضي الميه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، متابعينا في رحمن سنتر، اهلا وسهلا بكم. زي ما عودناكم ان احنا بنعمل لكم تجارب على الادوات المنزليه، نشوف ايه عملي وايه مش عملي، ايه اللي هتستخدميه وايه هتركنيه، ايه الخامه الكويسه وايه الخامه القليله. ان شاء الله النهارده معانا تجربه على الكاسات عشان نثبت ان الرحماني سنتر هو اما بيبيع الازاز بيبقى صادق في اللي بيبيعه. يعني يقول لك حاجه بتطلع، يقول لك حاجه ثابته بتكون ثابته. طبعا الناس اللي جربوا معاملتنا والناس اللي اشتغلوا معانا عارفين المصداقيه دي كويس، وعارفين ان الرحماني طبعا عنده مصداقيه. نبص كده مع بعض عشان ما نطولش الفيديو. عندنا الكاسات في حاجات منها بيبقى ثابت، وفي الوان ثابته وفي الوان مش ثابته. حاجه زي كده ده كاس حفر، يعني الحفر دوت هو جوه الكاس نفسه، الحفر دوت على الازاز، فده مستحيل يطلع. لو عملنا ايه في الكاس مستحيل يطلع. الحاجات اللي بتطلع او بيبقى فيه الناس بتقلق منها بيبقى حاجات زي الكاسات الثانيه دي، كاس زي كده، كاس زي كده، كاس زي كده، كاس زي كده، دي الحاجات اللي ممكن نقلق منها ان هي تطلع. طب ايه بيطلع وايه ما بيطلعش؟ نبدا نبص كده مع بعض. خامه زي ديت اسمها الرمل، حاجه كده بيقولوا عليها رمل. نحط كده، ناخد بالنا برضو ان الكاس ما بيتحطش فيه زيت، ما بيتحطش فيه سمنه، ما بيتحطش فيه حاجه اللي هي تبقعه جامد، فمش محتاج دعك برضو جامد كده. ده هو يا دوب شويه ميه بتشطف، وكمان بنحط عليه ايه، يعني هو بيتشطف بشويه ميه من جوه كمان. ايوه من جوه مش من بره. يعني اللي من بره ده كده ايه، مش يعني مش محتاج ان انا اعمله كده. بس احنا برضو بنشوف ايه بيطلع وايه ما بيطلعش مع بعض وبالتجربه. نشوف كده اهو الكاس بعد ما مسحناه رجع لنا زي ما كان. الكاس زي ما مسحناه رجع لنا زي ما كان. خدوا بالكم في خامات بتطلع، والكاس كل ما احافظ عليه كل ما هيعيش معايا اكتر. والكاس مكانه الاساسي في النيش. عايز اجيب كاس للمطبخ يفضل ان انا اجيب الكاس الساده اللي زي دوت. وبالمناسبه كاس بالجمال دوت سعره 80 جنيه. كاس بالجمال ده سعره كام؟ 80 جنيه. خليك بقى فاكر السعر دوت والاسعار عند الرحمن. نبص على حاجه زي كده اللي هو شبه السيراميك، نحط عليه ميه اهو عشان الناس تقول ما بتحطش ميه اهو. بصوا الميه غرقت الترابيزه، ترابيزه التجارب بتاعتنا اهي براحتنا براحتنا. خدوا بالكم مفيش حد بيغسل الكاسات كده، يعني ده حاجه عشان ايه، نثبت لكم ايه بيطلع وايه ما بيطلعش من جوه ومن بره، عشان ما تقولوش الدهان من جوه ومن بره الكاس ايه اللي عليه ما بيطلعش. حاجه زي كده برضو الكاس اللاستر بيبقى فيه منه الوان اهو. عبينا ميه وفضينا ميه اهو. كاس مقطع اهو من فوق عشان ما تقولوش ان احنا حارمينكم من حاجه. التشكيل كله موجود ان شاء الله عند الرحمن، مصري تركي، مصر بدرجاته اهو. امسح يا رحمن براحتك ولا يهمك، عشان عارف انه ما بيطلعش. طب ايه الخامه اللي بتطلع والناس وانت بتجيبها ليه يا رحمن؟ انا بجيبها عشان بيبقى شكلها حلو. حاجه زي كده الاسود ده بيطلع، اللي فوق النقط دي ما بتطلعش. الاسود ده بتطلع، النقط دي ما بتطلعش. الذهب دوت ممكن يطلع وممكن ما يطلعش، عشان برضو نبقى واضحين. الذهب ممكن يطلع ممكن ما يطلعش. الذهب بيطلع بصعوبه غير القطيفه. الالوان دي ما بتطلعش خالص، اللي هي النقط البيضاء والسوداء دي. نبص كده مع بعض بقى على الكاس ده نشوف ايه اللي هيحصل فيه. هنحط عليه شويه ميه اهو. الكاس ده مكانه الاساسي النيش. طب لو انا طلعت الكاس ده يبقى ما اجيبش على البتاع دي ميه خالص. الكاس يتحط كده، هشرب فيه من هنا، شربت هغسله واشطفه شطفه بسيطه. ولو هداري فيه، طب ليه احنا نتعب نفسنا؟ الكاس دوت هو بيبقى جاي زينه في النيش اهو. نبص كده نفضي الميه، نعمل كده اهو. بصوا اللي حصل اهو. ايه يا رحمن انت بتبوظ الكاسات؟ انا ببوظها عشان خاطر الناس تبقى عارفه المصداقيه اللي عند الرحمن. الرحماني ما يهمهوش اي حاجه، اهم حاجه الثقه اللي بيقدمها للعملاء. هو بيقدم للعملاء ثقه، يكونوا واثقين لما بيقول لهم الحاجه بتطلع تكون بتطلع. الذهب زي ما شفتوا، الذهب انا عمال ادعك فيه بقى لي فتره اهو ما طلعش. الذهب الفاصل ده
الالوان الابيض والاسود النقط دول ما طلعوش برده، تمام اهو عشان الناس ما تقولوش من جوه. النقط ما بتطلعش، انما القطيفه بتطلع. الذهب صعب في طلوعه، ممكن يطلع وممكن ما يطلعش، تمام، ممكن يطلع وممكن ما يطلعش على حسب الخام. واحنا طبعا الرحماني بيحاول بقدر الامكان ان هو يرضي عملائه. احنا مش هنقول ان احنا رقم واحد في الازاز، بس احنا يعتبر من احسن حتى الناس. التركي بيطلع. يعني القطيفه دوت لو على التركي هيطلع، لو على الكريستال هيطلع. القطيفه ده في اي خامه بيطلع. شفتوا الكاس بقى ابيض ازاي؟ يعني ده لو غسلناه كده هيبقى كانه كاس ابيض، بقى كاس ابيض. ده نفس النظام. طب القطيفه نعرفه ازاي؟ من ملمسه. ملمسه كده بيبقى ناعم، تحسه خشن. لو ايدك فيها سن التراب وحسست عليه يجي عليه تراب على طول. ايدك لو فيها سن التراب وحسست عليه يجي عليه تراب. بخلاف ده انت بتحس اللون داخل جوه الازاز، بتحس اللون ده داخل جوه الازاز. اي نعم دوت يعني بتحسه بره الازاز، بس دوت ثابت، ومع الوقت الطويل شويه مع الضحك الجامد فيه ممكن يطلع. بس زي ما حضراتكم كده شايفين، انا خدوا بالكم من الفيديو ده انا مصوره مثلا 6 مرات عشان اوصل للنتيجه دي. يعني عشان يوصل لاخر المرحله دي دوت اتغسل 6-7 مرات، ما حصلش فيه اي حاجه. محتاج برضو فتره طويله قوي عشان يطلع. ده مستحيل يطلع، ده مستحيل يطلع. القطيفه هو اللي بيطلع. معنى كده يا رحماني، معنى كده ان الرحماني لما بيقول حاجه بتطلع يبقى بتطلع. الرحماني بيديك الكاسات بالوصف زي ما قال لك، زي ما انت عايزه حاجه بتطلع هيديكي حاجه بتطلع، بس انت بتجيبيها عشان النيش. عايزه حاجه ثابته هيديكي، عايزه حاجه ساده بيديكي، وكل الاسعار موجوده. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. وانتظروا تجارب الادوات المنزليه.